اللهم خفف عنا وعن إخواننا في تركيا يا رب العالمين. اللهم خفف عنا وعن إخواننا في تركيا يا رب العالمين. اللهم خفف عنا وعن إخواننا في تركيا يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.